بس المكيف ما كانه بارد شوي، زودتوها علينا يعني. إيه. يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا ابو فجر، هلا والله فيني. لازم اعيش الدور يا اخي، اجلس لحالي بسولف مع نفسي نفسي. يلا حيه، شلونك؟ ساك طيب؟ كيف الحال؟ والله ابشرك اني طيب وبخير ونعمه، علومي زينة، بس ان مكيفاته شوي باردة، لو يجي واحد انه يقصر فيها. والله ودي يعني بما انك جالس لحالك كذا، خل البراد عنك ودور الخير ودور الاجر ودور الرضا. اي والله مدورين الاجر، لكن لازم انت تدورها معنا. اي والله لازم يا اخي. كيف طيب؟ علمني يا ابو فجر. والله يا محمد يا مطيري، اي شيء يقوله يا اخي، بامكانك انك اليوم جمعه وخير يعني مثل ويش الله يعافيك. معقولة اني انصح نفسي الله يخليني لي؟ ما ينفع يعني. صل على النبي، الصلاة على النبي يا اخي طيبة. حاول انك تشغل عمرك يعني. اي والله، اللهم صل وسلم عليك يا محمد، اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. لا والله استخفينا، استخفينا خلاص، صرنا نسولف مع انفسنا. يا ابو حصي، اي والله، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. الواحد يمديها الحين عنده اهلهم تكي، هذا قهوة وهذا شاي. يا سلام يا سلام، غير اللي معصب، غير اللي يضحك، غير اللي فرحان، غير اللي زعلان. وين الغداء؟ ما رقدنا، سهرانين للصبح. يا سلام يا سلام يا سلام، في متعة في الحياة الخارجية. هنا بنتقابل يعني، بن عمره واحد، سلطان السلي، اللهم اني في وجهك، ابو حص، محسن، ابو حور. إيه. وانا فداك. اي والله مشكلة. استغفرك اللهم واتوب اليك. ما كاني اكلت لحومهم كذا وهم غايبين. إيه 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 إيه. يا كم واحد اكل لحم اخوه غايب. اليوم جمعة فرصة يدق عليه ويقول سامحني واسمح لي، يوم خير وفضيل. كم واحد مزعل والديه، كم واحد مضايق على ولده يسامحه. يوم الجمعة هذا خير كبير كبير كبير. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. مقرد يا قادر. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. إن الصلاة على النبي محمد. فكرني هالجلسة إني كوكب الحالي، أتوقع. لا الحالي استخفيت أنا الظاهر. اي والله. الحين ماشي بطريق المطار، طالع من الحرم، والإشارة الأولى والإشارة الثانية، دوار. يا سلام على أجواء المدينة. صح انه حر شوي، لكن يقول الله الرسول صلى الله عليه وسلم عليه: من صبر على حرها وبردها دخل الجنة، في معنى الحديث يعني. والله أنا أقول بعض المرات في معنى الحديث وأنا جايب الحديث صح، ما أدري وضعي صح ولا مو بصح. هل كاد إني فاهم الموضوع غلط؟ الظاهر غداهم مندي، الظاهر يعني، ما هو ولا الخفي. ما حلوة حلوة، بس لا أدعيد الله يخليني لي، صعبة.